آخر الأخبار، الأردن تدعم الكويت وتنضم إلى الخليج ومصر بمسألة الحدود البحرية ضد العراق. والناس تقول العدو النفط والتخفيضات والاتفاقية النفطية اللي تصدر لكم نفط بتفاليس. يا المهم، جبت لكم خبر يقول انه الاتفاقية النفطية بين الاردن والعراق راح تنتهي، والاردن يردون هاي السنة يجددون هاي الاتفاقيه. نوري رسميا يقول ما ما ما، ويقول راح احصر السلاح بيد الدولة حتى يصير رئيس وزراء، الا انه لن يصير رئيس وزراء وبحسب مصادر سرية جدا جدا جدا. هو اصلا راح تصير للسوداني. اصلا الصحف والقنوات من الصبح اليوم قاعدة تقول انه المسالة كلها انحسمت للسوداني. من البارحة التقى بالمبعوث الامريكي، والله اعلم. الصحف تقول انه الهجمة الامريكية على ايران قربت بسبب شغلتين سوتهن امريكا، الاولى هي سحب موظفيها من لبنان، والثانية هي وصول طائرات مخصصة للتزود بالوقود الى اسرائيل. والايرانيين مستغربين من رسالة وصلتهم على تليفوناتهم تقول انه دونالد رجل افعال وانتظروا وشوفوا.